السلام عليكم ومرحبا بكم. موبيلا اليوم جابت لكم deux appartements F4. Un appartement جاي في ال rez-de-chaussée، راح يكون مساحة 200 متر مربع، و le deuxième appartement جاي في ال troisième étage avec ascenseur وراح يكون مساحة 145 متر مربع، و les deux appartements معاهم une place de parking. ورانا اليوم exactement في شوبو، رانا في un endroit stratégique. تبعوا معنا خوتنا، غادي تشوفوا بزاف تفاصيل في هاد les deux appartements. بسم الله، نبداو لكم ب l'appartement تاع ال rez-de-chaussée، وراح تكون خصيصا الاصحاب المهن الليبراليه، la profession libérale، كيما les médecins، les dentistes، les bureaux d'avocats ولا les laboratoires d'analyses. اكدوا لي على les laboratoires d'analyses، هما اللي راح يساعدهم بزاف هاد l'offre، parce que l'appartement جاي كبير بزاف وجاي في endroit stratégique. هذا الصالون تاعنا اللي جاي في الدخلة على droite، هذه la cuisine، وهذا le plan de travail تاعنا يجي لهنا. ال promoteur ما دارهش parce que قال لي على حساب le client شراه باغي، est-ce que انا نديره له ولا يديره هو à sa façon. هذه la cour تاعنا، voilà، فيها 60 متر مربع وكل شيء محطوط sur acte. تسمى l'appartement محطوطة 200 متر مربع في l'acte. ça veut dire هاد la cour تقدروا تستعملوها كيما تبغوا، تقدروا تغطوها ولا ديروا فيها piscine ولا كيما تبغوا نتوما. هذه la première chambre لهنا، voilà. شوفوا les chambres شحال واسعين كبار، les appartements جايين مشروحين، même les couleurs اللي راهم دايرينهم عطاو طابع شباب في l'appartement. عندنا هنا la faïence، la dalle de sol حاجة شابه، les plafonds بال BA13 في ال simple. المهم كيما راكم تشوفوا فيها خوتي، هذه la deuxième chambre. نشوفوا دروك les toilettes تانيك مخدومة شابه ب la crédence، عندنا فيهم système de ventilation، les sanitaires، voilà. وهذه la troisième chambre تاعنا، خدمة شابه نقيه، ورانا في endroit شباب. même الناس اللي تبغي تسكن تقدر تسكن، ماشي غير صحاب la profession libérale. نروحوا دروك نشوفوا l'appartement تاع troisième étage باش نقول لكم على les prix خوتي. presque كيما هي، ما كانش différence بيناتهم، voilà، à part la différence في la cour. هذه ما فيهاش une cour وتحت فيها une cour، والصالون تاعنا تانيك هنا جاي محلول، ما فيهش une porte وتحتها فيه une porte، voilà. شوفوا الصالون شحال كبير، خدمة وحده، la simplicité خوتي. عندنا les plafonds بال BA13، عندنا les caissons، عندنا les spots، toujours plan de travail جاي لهنا. و l'appartement هادي فيها بالكون كبير، بالكون كبير تسمى يعطينا accès من la cuisine و les trois chambres اللي راهم باقيين. voilà، هادي la première chambre. المهم خوتي، كيما راكم تشوفوا هنا كاينه une résidence حدانا تانيك صغيرة تاع quatre étages، سما عندنا vis-à-vis شوالا. Le promoteur اللي راه يبني هنا قال لك باللي غادي ندير حاجة شابه وحاجه بزداج وما غاديش ندير les fenêtres en face، les fenêtres هادو، سما vis-à-vis راح يكون ناقص. المهم خوتي، رانا صارحوا فيكم باه ما تقولولناش vis-à-vis وتبقاو تكومونتو لنا هادوك les commentaires négatifs. خوتي، حنا الحاضر رانا نقول لكم فيه ورانا نصارحوا في خوتنا. voilà، هادي les toilettes. المهم خدمة وحده كيف كيف. المهم خوتي وخواتاتي، les appartements هادو راح يكونوا 16 millions et demi le mètre carré. سما l'appartement هادي تاع troisième étage راح تطيح لكم 2 مليار 392 négociable، وتاع تحت ثانيك راح تطيح لكم 3 مليار 300 négociable. الناس اللي راهم intéressés، voilà les numéros téléphone راهم affichés، ومرحبا بكم في وكالة ايموبيلار.